بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الله الذي خلق فسوى الله والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله الله أحسنت. إنه يعلم الجهر وما يخفى الله ونيسرك لليسرى صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله.